تشوف الاستقبال وتشوف. كما نعرفوا المراوكه ما يخطوه. خلاص الضمير راح، الضمير، la conscience راحت في الجزائر. راهم يمشيو على الكذاب، كلش راه مبني على الكذب. السينيور حل الروبيني، بصح تحت ما كاين والو، لا خدمه، لا équipement كيما يلزم الحال، لا regroupement كيما يلزم الحال، ولا تسيير كيما يلزم الحال. داروا ملاعب، داروا ال parquet، وجدوا لنا كلش، ملاعب top، بصح après الشان سير. Il faut nettoyer le football si tu veux que غدوة l'Algérie soit représentée dignement, dignement في équipe nationale, que ce soit A, soit CHAN هذه تاع les locaux، moins 23، moins 19، moins moins moins، لازم لك les centres d'entraînement. مهما كانت المدرب القوة ديالو، لازم يكونوا عنده اللاعبين اللي عندهم الجوده. المنظومة كلها راهي فاسدة رضوان. ما عندي ما نقول نحكم على الطاقم الفني ولا هنا راهو دايرين فريق. اللي يقول لك عنده وين يدير la formation كذاب، parce que la formation réelle عندك minimum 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 8 terrains، ولا ما عندكش minimum لازم les terrains بالزياده. اليوم لعبت في هذا و naturel لعبت في هذا، هذا ما تزيدش تلعب فيه لان مع الغرقه الشتاء وكذا، تروح لل terrain واحد اخر. عندك les terrains، ماشي دير لي un terrain ولا deux terrains وتقول انايا راني formé. Non، ماكش تفورمي. والدراري علاش حاليا يونطرينيو؟ علاش يخرجوا من المسيد؟ علاش؟ donc c'est faux. ما تنجمش نقول له يا مجيد ما تنجمش دير la formation في البلاد. راهم يمشيو على الكذاب، كلش راه مبني على الكذب. السينيور حل الروبيني، بصح تحت ما كاين والو، لا خدمه، لا équipement كيما يلزم الحال، لا regroupement كيما يلزم الحال، ولا تسيير كيما يلزم الحال. ايش ديروا انتم؟ ايش ديروا formation؟ انا هو ويتم dans 3 5 ans ما تزيدش تولي عندك لاعبين فريق والو. عندنا la patte، الناس كاع تلعب football، mais تولي ما كاش، خاطرش يتغلبوا les médiocres في التسيير ويتغلبوا صحاب اللي حل la malle ويعمر لك. خلاص الضمير راح، الضمير، la conscience راحت في الجزائر. قلال واللي عندهم ضمير، ما همش يخدموا في اي ميدان، ما همش يخدموا. بصح après الشان سير. Il faut nettoyer le football si tu veux que غدوة l'Algérie soit représentée dignement, dignement في équipe nationale, que ce soit A, soit CHAN هذه تاع les locaux، moins 23، moins 19، moins moins moins، لازم لك les centres d'entraînement. لازم تخيروا، ديروا des enquêtes على شكون اللي يحكم كرة القدم au niveau des clubs، ماشي اللي يجي يحكم الفريق الوطني. لازم الدورو اللي تحطوه لازم تحاسبوهم، تنحيلوا الجلدة تاعو وين راحت، et sans pitié si vous voulez réellement passer à la vitesse supérieure. Mais de cette façon-là، نوليو دوك تشوفي خلاص. انا نقول لك، انا قلت مستقبل. انا نعطي لك والله يعلم، ماني شايد العلم. انا خليني نجاوب، ما تبوزيش واحد la question parce que نعرفك وين تحب تروح انت. اني حفظتك دوكاتي، فهمت؟ حفظتك. بوزيت. ايه، قلت لك خليني انا نجاوب وخلاص، ما تزيدليش question parce que نعرفك وين تروح. دوك تخلص الشان هذه، les joueurs ils vont rejoindre leur club. اللي يقفز على روحه ممكن يروح لتونس، ممكن يروح المروك، ممكن يروح ل pays du Golfe، peut-être deux trois ممكن. خلاص خلاص. خلاص. لا، في الصيف يقدروا. في الصيف. ممكن quelques-uns، ممكن، je dis bien، ما نجمش نقول شكون. يقول الميركاتو خلص. كي سمعت على هذا قال لك لا. ماشي سوسو، Le Havre. بصح. بالعيد Le Havre. بصح. Il a eu une proposition. Offre عنده. Il a eu une offre, ils l'ont refusé. ولا راحوا لهذه البلدان اللي سيتيت لك صحه، ولا ما راحوش، ما عليهم هنا غير يوغمونتيو. الهضرة تاع نجيبوا واحد جاز déjà في المنتخب الوطني، جاز خلاص فشل. Juste tu as eu ta chance، فشلت مع un ancien sélectionneur national، خلاص il faut que ça s'arrête، il faut que ça s'arrête. هنا حنا on a besoin d'un adjoint algérien تكون عنده كاريزما، تكون عنده شخصية باش يخدم، ولكن لازم تكون عنده كلمته كيما الكلمة اللي حيجيبها ل trois entraîneurs. بالك هذا جاي déjà وجاي في راسه، عنده un assistant يتكلم عليه، عنده محضر بدني déjà، وغلق او غلق. هذا واش قلت لك، اللعبة مغلوق. Mais. Mais هو كي تعطي له ثلاثه، بالك il va choisir le plus docile، il va choisir اللي يساعدو، ما يهدرش. Tout va bien. Tout va bien، alors انا je pense لازم يكون عنده شخصية ويتعلم مع هذا l'entraîneur باش غدوه on va en faire un futur sélectionneur national. احنا دوك حنا نقولوا التبعيه، هذا les entraîneurs. ماشي دائما. لازم هادو les anciens joueurs اللي داو les diplômes، il faut bien يخدموا. كونتهم الدولة الجزائريه. كونتهم، لازم يخدموا، هما يحكموا المشعل غدوه. Donc حنا رانا في مازق، بالك رانا dans situation difficile، جبنا une compétence étrangère، mais هاد la compétence étrangère تخلينا اثر بالك نفورمي واحد. C'est pour ça qu'il faut bien choisir. انا نسمع اسماء ناس جازت. خلاص يا حبيبي، انت جزت، c'est bon، شفنا العمل اللي درته، الان نشوفوا اوراق واحدة اخرى. صح، ليس بالضرورة واحد اللي جاز معناتها ما يزيدش يجوز. Mais جاز خلاص، c'est bon. بصح يقدر يقول لك انا كنت مدرب مساعد، ما كنتش مدرب رئيسي. وانت حياتك كاع تقعد مساعد؟ Non، il faut donner la chance à d'autres. انا ما نحبش، انا كيفاش نقولوا، كاين بعض التعيينات عندها رائحة ال social، عندها رائحة تاع اطراف تدخلت باش تحطوا في المنتخب. انا ما نحبش هذا. انا je veux qu'on choisisse quelqu'un de compétent. ب les compétences، صح. Qui اللي غدوه يولي هو l'entraîneur national. انا كنت هضرت على بعض اسماء. انا هذه نوافقك فيها. لازم كي تحط مدرب مساعد عنده les caractéristiques تاع واحد يقدر plus tard يكون هو l'entraîneur. Bien sûr. هذه نوافقك. معاذ نمرودي، ما تعليقك على ما يتردد لحد الان حول بعض الاسماء المقترحه؟ انت كنت تكلمت على بعض الاسماء حتى في صفحتك الخاصه. هل تعتقد انه الناخب الوطني الجديد اذا راى بانه العضو اللي راح يديروا له في الطاقم تاعو ما يقدملوش الاضافه، يولي كما قال لك سمير، يقدر يولي دايرو بلي او زياده، راهو يدي برك يدير شفناه. يدير des rapports يعطيهم رئيس الاتحادية ولا المديرية الفنية ولا او يسجل او يتعلم ربما، لكن ما يقدمش هذيك الاضافة اللازمة في الطاقم، بما انه déjà اصلا انا نقول باللي.